Volume الروبيرو. السلام عليكم. Cosmétique اللي راه عندنا في البازار، حانوت numéro 3. عندنا زوج حوانت تاع cosmétique، عندنا هذا وعندنا حانوت في ال deuxième étage. هذو بونات راهم كاين. عندنا هذو les packs تاع صاحبي، هذه تباع complet، ايه. هذيك تتباع. شحال دارت؟ عندنا فيها هذه 75. 75، وهذه؟ وكاين هذه نحسبوها ب 100. فيها اربعه. فيها. كبيرة عليها، كاينه كبيرة وصغيره. هذه زايدة فيها مرايه، لا لا، فيها 5 pièces، صح، 5 5. 5 pièces. 5، وهذه فيها ثلاثه، زايدة فيها مراية وبروسه واحدة اخرى. عندنا les brosses وحدهم من لهنا. عندنا هذو شحال؟ هذو 30 برك. 30، وهذه carré؟ هي حاجة شابه، هذه 25. 25. هنايا 25، هذه راهم فيها لهنايا. اي les couleurs. راهم كاينين les. اليوم جينا على جال l'original، généralement جينا على جال الحانوت تاع الداخل. عندنا هذا ال lisseur شحال داير؟ 400. Lisseur هذا 850. 850. اه. فيه وفيه مساعدة، l'ampérage فيه تاعو يلحق مساعدة. 450، 450 degrés، ماشي degré هذيك فرنهايت، مش عارف شحال من degré. كاين هذه تاع لوريش Nettoyage de peau صح؟ لا لا، les recharges هذيك تاع la cire. هذه تاع la cire. تاع la cire، إيه. ايه، زيد واش عندنا؟ كاين lisseur هكا. في ال brown 850. راهم كاينين les appareils تاع ال corps. اليوم دخلنا غير l'original، كي تشوفوا les prix ما تنخلعوا ما والو، لا غالي l'original. ال Braun الماك، عندنا ال Braun في هذا، في هذه تاع les points noirs. كاين هذه تاع الحواجب. هذه تاع حوايج. تاع الحواجب، وراهي كاينه تاع ال visage. هذيك حواجب و visage هذه. لا لا، هذه تاع الحواجب وحدها. خرجنا غير مشتريه من داخل، نكملوا الفيديو معليش. كاينه هذه فلاولز دايرة 490. واش محمد فطرتي عند امك؟ سلمت عليها؟ قلت لها مسلم عليك محمد زين. كاين هذا سبيبطات محمد، راني ندير فيديو. ربي يسهل. صح، الله يحفظك. بربح عليكم. السلام عليكم مصطفى. محمد يسقسي فيا لا فطرت ولا ما فطرت، قلت فطرت عند امك. مو تخلص لنا اليوم انت الفطور. قال لك تتخلص الفطور. اليوم انت. اليوم جينا على جال هذا خاوتنا، جينا على جال هذه l'appareil هادي. واش من l'appareil؟ على جال هذا الخزانة السحريه كما يسموها. عندنا كاليدار، كاليدار كاينه هذا، هذه la crème anti-rides، هذه اللي دايرين لها les rides ولا تاع اللي يجوا في العينين تاعها. هذه crème de jour تاع الشميسه وكاع، وهذه crème de nuit تاع nettoyage de peau من بعد ما ينحوا الماكياج وصوالح. La gamme تاع الفينيس كاينه، في الفينيس كاينه هذه تاع حب شباب، هذه تاع حب شباب معروفة، هذه دايرة حاله normalement efficace، l'efficacité تاع الفينيس مليحة. راني رايح ورا الماسك تاعها هذا. ها هو الماسك تاعها. ايه بدي عندنا هذا مخدوم بالطين تاع الفينيس. Les prix normalement شحال داروا صح؟ Les prix 35. هذه شحال دارت الكاليدار؟ كاليدار هذيك 35. والفينيس هذه ال anti هذه شحال دارت صاحبي؟ ها هضروا معانا الله. وين 35. 35، وهذه الفينيس هذه؟ هذاك 38. هذا واش صاحبي؟ هذاك gel nettoyant. Gel nettoyant تاعش تاع واش من la peau الدهنية، واش من la peau؟ يتمشى مع les la peau كاع. كاع. هذا ثاني. هذا gommage. Gommage. وهذا eau micellaire تاع الماكياج. هذا في الفينيس، تسمى la gamme تاع الفينيس كاينه كاع. نهبطوا للفينيا، الفينيا. النيفيا. سمعتها فينيا؟ سمعت الفينيا، معليش دوك نقول لهم كريم فينيا. نيفيا. نيفيا ماشي. هذا واش صاحبي؟ هذاك eau micellaire. Eau micellaire تاع عندنا هذا في الفيشي، هذه shampoing gel nettoyant. الفيشي في الشامبوان تاع l'anti-chute عندكم؟ كاين normalement اذا كاين. وين راهي صح؟ اي كاينه، شحال دارت؟ 250. 250. Parce que هذه راهي مفقودة، هذا وين تفكرتها. هذه تاع l'anti-chute اللي شعرها يطيح ولا دايرة 250، شي efficace ثان. الفيشي حاجة شابه. زيد صاحبي وين نروح؟ عندنا هذو les masques. راهم كاينين les masques، les gommages، les gels nettoyants. هذو كاع في l'original، معليش نحكوا عليهم بالوحدة معليش. عندنا في الكارني هذا واش؟ هذا كارني gel nettoyant. Gel nettoyant. عندنا في الميكسا ثاني gel nettoyant. نيفيا هذه واش صح؟ Crème soin de jour crème. ثاني كريم تاع النهار. عندنا هذه معليش الله غالب ما قلبناش السلعة. فيشي هذه ثاني. هذاك gel nettoyant. كاع la peau في الدهنية والحساسه sensible. المهم كاع عندنا هذا النيفيا complet. هذاك eau micellaire. eau micellaire ثان démaquillant. عندنا هذا ثان eau micellaire، شيء الاخر تاعو كبير، quantité كبيره. في النيفيا كاين هذا gel nettoyant. ثان. كاين هذا gel nettoyant، هذو كاع في النيفيا. في النيفيا. نزيدو نهبطو، وين نروحو صح؟ كاين هكا les gommages و les masques، كاين هذو لهنايا. طالب. المهم كاع les gommages اللي خصوكم في اللي راهي مفقودة كاينه، نورو لكم احنا هذه وانتم ارواحوا ليها. ابو السعد كاين، الفينيس كاين، هذه تاع واش؟ كابيليس كريم تاع الشعر ثاني، هذه بزاف شابه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. النوت كاينه، essence كاينه، هذا primer. هذاك primer. ال primer لازم مع الاخر تاعو، مع ال fond de teint صح؟ كاين اللي يديروا primer، يديروا هو الاول. كاينه هذه واش من fond de teint هذه صح؟ لا لا، هذيك الاخرى fond de teint هذه Dermacor. هذه. وكاين هذا الاخر تاع ال corps highlighter. كاينه هذه juste في les numéros كامل. النوت وين راهي صح؟ النوت خلاصت لي. النوت ما كاينش. هي تدخل غدوه ولا تكون كاينه. كاين هذه الانفال برام، كاينين كاع les couleurs تاعها في لوريال. عندنا هذه الريحة تاع ال corps بلال. مريم؟ لا لا، مريم هاي كاينه لهنايا. مريم راهي داخل. ريحه تاع ال corps حاجة شابه. شحال دارت؟ هذه 210 خلطات مريم. زيد واش من ريحه هذه؟ هذه الريحة اللي هنا تاع ال corps كاع كاينه هذه ثاني كجديده حاجة شابه، وكاين هذه l'original راهم باقيين فيها غير هذو deux couleurs. المهم في l'original عندنا كلش رواحو، عندنا سومه شابه نخدموه بالصرف parce que ماشي هو اللي عندنا فيه. بصح هذه دوكا كيف نحكوا عليها، هذه ما كناش كاع نحكوا عليها. هذه نفوتوا لهم غير يشوفوا برك، يشوفوا هما يعرفوا. انتم تعرفوا واش من déodorant اللي راه خاصكم ولا اللي راكم تحوسوا عليه. نعاود نرجع غير بشوية صح، شكون بعد يقول لك البازار جاي في خميس مليانة، خميس مليانة ولاية عين دفله. هذا ثاني درناه لكم غاصب هذا الفيديو، الله غالب مشكل تاع وقت، راه عندنا des promotions بزاف في البازار، على بها الناس كاع يدير في les vidéos. زاد دخل معنا حانوت تاع ما niveau كاع واحد اخر، niveau تبدل، على بها اللي رانا نطول actif في واش صاحبي خارج. ورانا نديروهم généralement وقت اللي يكون كاين المشتري. بلال هذه اللي قلت لك تاع ال visage، تاع ال visage. عندنا هذو في ال homme، هذو كاع homme. في ال homme عندنا في الريكسونا، في النيفيا، راني نقرا غير الصوالح اللي قدامي هذو. لا لا، نعاودو نرجعو في ال femme. هذو كاع les déodorants اللي عندنا، يسمى راه كاينه quantité تاع déodorants. وعندنا الجو تاع موكا راهي برا دير 15000، هذو 18 19 20 25 50. المهم الغالية كاع غير 50. الويسكي كاين، الناس كاين، البلاك كاين، اكسي كاين. ها يا صاحبي، ها يا لينا. بلال راني جاي. مفتاح تاع الطوموبيل في ال parc. انا ها شنوري لك بلال. هذه راهم يحوسوا عليها. سوفت. سوفت راهي جديدة، كاينه منها quantité ومش راح تخلص بالخبيث. كاين الغسيل تاعها، كاين ال fond de teint. هذاك fond de teint. هذه تاع الحلزون. خلينا دوك نوري لك هذه. كاين هكا في الغسيل، هذا الغسيل. كاين الماكياج تاعها، كاين les rouges à lèvres تاعها، دوك نوروهم. اعطيني صح. كاين هذه fond de teint بلال، هذه fond de teint poudre. هذه fond de teint poudre تاع الروبي روز. كاين هذه، كاين هذه la crème تاع هذه شي، هذه fond de teint، fond de teint تاع زرونديه. كاين هذه اللي هنايا تجي غبرة بلال. تاع fond de teint. وراه كاين جديدة بودر بالاخرين تاع اللي تبغي تجي تسيي، ولا كاينين هذو تاع كاينين les testeurs تاعهم. كاين هذه ثانيك تاع fond de teint في الكلاسيك. خلي موسى يشوف مع المشتري وحنا نبقاو الكاميرا صاحبي. زيد لنا هذيك الباطل fond de teint بينات ثانيك بزاف شابه. هاي دخلت هذه بزاف راموسيني عليها، راني جبتها volume. المهم راه عندنا جديد في كلش، في ال fond de teint عندنا في هذا les tablettes تاع روبيروس كاينين، كاين حتى lingettes démaquillant في الروبيروس راهي دخلت جديدة. شحال دارت؟ 20000 20000. بلال تاع les gels nettoyants راهي كاينه موسى مدليتو هذه ال Foreo، دخلت هذه l'appareil. ايه، دخلت هذه ودخلت ال Foreo. هذه شحال دارت؟ هذه راهي هذه اللي 50، appliquو بها 45. gel nettoyant. هذه يخدموا بها les gels nettoyants كاع تينا، وكاين هذه لهنايا. هذه 50، نحسبوها 45. هذيك 45. وهذه ال Foreo. وهذه نحسبوها راهي 100. Foreo في الجوج. ال vibration تقدر تزيد لها منها. تزيد لها وتنقص. ان شاء الله راكم تسمعوا في اكثر vibrer، déjà تبان بلي تزغل. فيها garantie ثاني طويله. زيد صاحبي. وهذه روح. اللي ورينا. عندنا هذو les tablettes. ودخل هذا هاو highlighter لهنا ثاني كاب les testeurs تاعو. هذا اللي هنا راهم فيه les couleurs هكا. المرة الجاية نبداو نسيو ندبرو كاش يد نسيو فيه، ماشي يدي وماشي يدي. نسيو لهم ورا المشكل. الله غالب، عندنا يد خادمه شويه. كاين les lentilles. Les lentilles كاين، الماء تاع les lentilles كاين، اللي يديروا فيه les lentilles كاين. كاين. زيد صح. كل شيء كاين. عندنا هذه. هنايا. les boîtes هذو اللي يجوا فيهم مقص والشعر كاين، les bas كاين، les shampoings، shampoing اليوم كاع ما كايناش معاهم. Les sacs de toilette، sac de toilette كاين كاع les modèles. سمحونا راني نصور نص تصوير parce que ما نصورش الغاش. تا موسى واش ورينا صح؟ ما تفكرتوناش. علاه؟ غير مع مصطفى. الله غالب، تبت خدام برا. قال وراه وراه، ما قالش وراه. لا لا، قلنا ورا، قلنا سقسينا، والله غير سقسينا. عاود فرج فيديو تشوف موسى ورا. صاحبي les shampoings ورا، ابو سعد كاين، فينيس كاين، Palmolive كاين. معليش معليش، راك تشوف داهم لي من الطرف، حط يدك ونروحوا. gel douche هذا اللي راه داير حال. هذا صايرة. اه. صايرة. صايرو راه داير حال، هذا مش صايرو اللي قدامه. هذا يجي presque كيما هو. ايه، القرعة برك موديل وداوها واحد. على الصايرو. زيد صح. كاين في النيفيا. في النيفيا، في ال gel douche. gel douche. إيه. في البورجوا. في البورجوا كاين، في اللوبي. فينيس ستار هذا الموديل. فينيس روعه. كاين فريسكو. فريسكو. كاين شوايه. شوية كاين في الدوف هذاك فوقاني شو هو ثان gel douche. هذا ثاني gel douche خرج جديد يعني. مصطفى نقصونا غير لا نسمعوا فيكم غير التومه اه. وكاين في الدوف جونسون سانكس. كاين كلش يسمى نيفيا. الفينيس راهي كاينه كاع la gamme تاع الشامبو. كاين. كاينه كاع. كاين. في الشامبو دوف كاين. كاين ايفوليدان، كاين نيفيا، كاين فام، كاين إلخادو، كاين فرانسيس فونتين دوف. زيد شنو نقول لك؟ تشا كاليدير ما حكينا عليها. هذو تاع ابو سعد صاحبي. هذوك les sans sulfate. sans sulfate كاين كاليديرم، كاين ابو سعد. وفيولا. في الفيولا كاين، في النيفيا هذيك عطيني ديك ال paquet تاع النيفيا، ال pack هذاك تاع النيفيا. فازلين في ال liquide كاين. في لوريال. هذه crème de mains بلا. كاين هكذا ولا كاين في السوق؟ شحال دارت هذه؟ 35. ولا كاينه في السوق؟ اعطيني تو صاحبي. في النيفيا في السوفت كاينه، في الكريم والسوفت. هاك صاحبي، شحال داروا هذوك كاع؟ 35. ايه، المهم النيفيا كاين، ماء الورد كاين، الكيراتين واش كاين صاحبي؟ كاين موديل جديد. الشامبو تاع الكيراتين. شامبو تاع كيراتين هاهم اللي وريتهم. هذو بلال، تاع sans هذوك sulfate هما كاع يروحوا sans في الكيراتين. sulfate. كاين البروتين تاع عندنا les الكيراتين. ماسك. البروتين هاوك عندنا، شوف. الماسك. كاين البوتوكس. كاين الاجيليس، كاين هذاك الماكسي. ماكسي. هذاك بروتين. في البروتين. وكاين هذاك كيراتين جولد، هذوك زوج les boîtes ال marron. شحال دارت؟ هذوك la dose. 150 la dose، هي حاجة شابه. دوزا ب 150. دوزا ب 150. صح. والشامبو من عندنا. معليش نحكوا شامبو من عندكم. من عندنا. اي مليحة l'affaire. مالك احكي لي غير على غارني والاندريا دوتي واللوريال وكاع. هذوك راهم الصبيغه. كاينين كاع les numéros تاعهم. les numéros تاع الصبيغه ما تظلوش ما دورو عدا ارواحوا ال noir. لهنا. ال noir برك راهم شوية قلال، ال noir راهي تدخلني في لوغيات وفي الاندريا دوتي. صح، معليش، المهم الصبيغه ما تظلوش دورو، ارواحوا عندنا كلش. صح، شي هذا fixateur. هذاك fixateur موديل جديد. هذا موديل جديد. تاع ماكياج، شحال دار؟ كاين في المول. هذاك داير 55. 55. ايه كاين. موسى طلع لنا غير la voix ما نسمعوا فيه. هذا ثاني fixateur كاع ما كايناش عليه. هذا fixateur موديل تاع جديد. ماكياج، هي جاية سخانه وكاع يحتاجوه بزاف. ها هو. primer ثاني كاين في ايسون. primer كاين صاحبي، هذه ما حكيناش عليها، هذه 65 صغيرة. والكبيرة؟ كبيرة 45 بلال، déodorant. ايه، وهذه بارفان. راهم كاينين التفريشات تاع الحمام. تفريشة تاع الحمام كاين. les lisseurs. تفريشات هاهم كاينين. شحال داروا؟ 12000 برك بلال. 12000. 12000. ما شاء الله. مع les sacs de toilette تاعهم. ايه، assorti. تسمى تفريشه بها بال sac. هاي والله، وكاين اللي يجوا فيها كيما هذه تجي 3 pièces. voilà. راهي غير 65 برك، نحسبوها 60 بلال. هذه. هذا ما كان، كاين هذه اللي هنا غير 30. وراك. هذه. كعب بلي مانيش نوري parce que مش شاريه، راهم برا صاحبي، الله يحفظك، هذا كاين الفازلين فازلين liquide. هكا. الله يحفظك مصطفى، درنا الله الله غالب يسلمك درنا صاحبي. فيديو وحنا نبيعو. موسى اجمل موسى في العالم، نحوسوا لك غير تا موسى، ما عندناش 10 منك، الله يسترك حنون. الله ماشي، الله يسلمك. يحفظك. صح. ومرحبا بك. السلام عليكم. بسلامة صاحبي. ايه، هذو تاع ذكير كاين. ايه. إيه. راهم كاينين كاينة تاع les boîtes اللصقة، بلال. حاجة شابة. les واش من les boîtes، boîtes؟ هذو اللي راني دايرهم هنا فوق الفيترينا. مش سمسة، ايه، les boîtes تاع cadeau هذا. هيا خلاص، ما شاء الله صاحبي، الله يحفظك. هذا السيشوار كاع les modèles فاه. سيشوار راهم سوناشي. كاينين. سوناشي والبراون، عندنا غير l'original. والسلام عليكم.